منو كان؟ باي. إنزين بعد. بنت قالت هلو. والبنت قالت لك هلو. تحبين؟ نعم. أستاذ قالوا لها هلو. السلام عليكم حبيبتي. مساءكم سعادة حبايبي. تدرون من أمس وأنا وايد مستانسة على تعليقاتكم الجميلة في موضوع العروس المصرية. كلماتكم جميلة وأنا أدري إن الناس لحن فيها خير. هاي الفئة الموجودة اللي أسلوبها مو حلو واللي دائما تجرح الناس قليلة، وإن شاء الله يا ربي نتخلص منهم لأن القلوب الطيبة موجودة. ربي يحفظكم يا ربي ويخليكم ويبعد عنكم أي تعليق سخيف يضر. وايد استانست لتفاعلكم الجميل مع هالقضية لأنها تستحق فعلا الاهتمام. تعبنا من التنمر، تعبنا من الاستهزاء، تعبنا من تجريح الآخرين. لازم وقفتنا كلنا نوقف ضد هذه القضية، مو بس في السوشيال ميديا، لا حتى في المدارس مع أطفالنا نفهمهم أن يبتعدون عن التنمر، لأن هذه الأشياء تخرب العلاقات وتبعد الناس عن بعضها البعض. ما نعلق على مش عايزه اي بنت ولا اي حد يتحط في الموقف اللي انا اتحطيت فيه. يعني انا ربنا وقف جنبي وساعدني، فبلاش الناس تتريق على الناس، يراعوا اللي في حاجه اسمها ربنا. اللي عمل فيها كده منه لله وحزبنا الله ونعم الوكيل، واحنا مسلمين امرنا لله. لما انا قريت التعليقات اللي نازله دلوقتي كده اهو، فرحانه من جوايا، حسيت ان ربنا رجع لي حقي. مثل هالصغيرة أبى أتعبث بكل شيء، بعرف شنو ذي. الحين مثل هالصغيرة صدقون أنا الياهل هني، أبى أعرف شنو هالسوالف. فيني فضول طلع أصوات، يعني صدقون أنا الياهل هني، أبى أعرف شنو هالسوالف. فيني فضول الاخوان فان شاي فانيلا. انا محافظة فان شاي فانيلا. طالب الاخوان فان شاي فانيلا. خلونا شكرا. انا خلا منو؟ انا ماما. هذاك بعد يقول انا منو؟ عم نونو. خلونا شكرا. يوم مميز في حياتي اليوم، يوم ميلاد الحلا كلها. كل عام وانت بخير يا روح الماما، وعساها سنة خير وسعادة عليك يا قلبي. انت كل حلا كلها. أقولها شو تبي تقولي؟ أحبك وايد حياتي. والغلا بعد سوينا لها عيد ميلاد حلو، صح الغلا؟ ايه بعد ماما بعد بسوي لك ان شاء الله. يا
انت ضحكة انا كل عام وانت بخير يا روح ماما قلبي. انت ضحكة انا كل عام وانت بخير يا روح ماما. ما مثلها والله ما مثلها. لكم شيء حلو على الحلا، الحلا وايد طيبة وايد هادئة ما شاء الله، وايد تسمع كلام أمها ما شاء الله، وايد حنونة، وإذا تزعل ماما على طول ماما ماما سوري سوري ماما ماما صح؟ الحين بتوري حلا بتفتح الهدية. واو حلوة الهدية يا حلوين. حلا بتفتح الهدية. واو حلوة الهدية يا حلوين. حلا حلوة الهدايا ايه عجبوك؟